كي تبدل حوايجك وما يعجبك والو. Sapé comme jamais, sapé comme jamais, sapé comme jamais. Y'a Loulou et Bouta, Loulou et Bouta. كي تكون تمشي في الطريق وتوسوس من واحد. اسمع، مازال كيما هذاك مول tricot gris الموسوس. كي يقول لك واحد ربي يهديك. دي شركة تلاقيت أربعة مقبيلة gabarit كاع حدايدية ديروا الحديد الأول، deuxième، troisième، quatrième، طاح وحده شريكي هكذا. لا يا صاحبي، غير بالعقل إيه. علاش خو؟ غير رغوه رغوه رغوه، ربي يهديك، انت gentil ربي garçon. يهديك، تشوف فيها مهبول الرامبو، قالوا ربي يهديك. علاش تروح c'est pas ça شويه جري بعمر. بصح ما فهمتش، ما تامنونيش انتوما يا خو. كي يكونوا زوج يتصوروا وتجوز عليهم. راك تصور فيا خو؟ صور فيك، انا نديرو سيلفي خو، ماناش كاع سامعين بك. هذا موسوس انت. سيلفي، هاتي ندير سيلفي خو. اضحك خو، اصبر يا خو، اصبر زيد ندير معاكم وحده سيلفي. توسويسه خو. من بعد كي تجيب الباك واحد ماشي قاري. جبته، بارك لي بارك لي، جبته 10 0 2 خو، الحمد لله الحمد لله، 10 0 2 يا خو، ça fait plaisir. وكي تجيب الباك واحد قاري. هيا. ما جبتوش. 14. إيه. هيا ايوب، عبالك خلعتني يا خويا، عن شنو بالي. نقول للدار 14. شحال حبيت خو؟ انا عباك بلي 10 يديروا لي cortège صغاريت. ماشي كيف كيف يا ياسين، ماشي كيف كيف. كي يلحق الباك يولي يخرج لك من حيث لا تدري. عندك الباك، عندك الباك، عندك الباك، عندك الباك، عندك الباك، عندك الباك. قبل ما تجيب الباك باباك يقول لك هكا. اسمع، لو كان تجيب باك نشري لك Evoque، ندير لك permis، ونديك voyage، ندير لك واش تحب، جيب لي الباك برك. صار عليك بابا. وكي تجيب الباك راح تلقى روحك هكا. السلام عليكم، راكم حابين bien sûr تعرفوا الى بابا شرا لي طوموبيل تاع ال bac. et bah شرا لي porte-clés وقال لي كي تزوج شريك طوموبيل. بابا واش راني نسالو؟ تعرفوا vélo تاع sixième، Xbox تاع ال BEM، واش جاز كاع تاع الباك. على كل حال صح فطوركم وصحة رمضان.